مرحبا واهلا وسهلا فيكم. اليوم بدنا نعمل حلو المغلي. هيدا الحلو مرتبط عنا بلبنان بحالة الولادة، يعني لما بيولد عنا مولود جديد هيدا الحلو لازم ينعمل ونضيف منه ضيوفنا لما يجوا يباركولنا بالمولود الجديد. وطبعا فينا اكيد نساويه بغير اوقات، يعني مش ضروري يكون في مولود لحتى نساوي هيدا الحلو، بس طالما في مولود جديد لازم ينعمل مغلي. وتسمى مغلي لأنه بده يغلي كتير على النار فسموه مغلي. طريقته كتير سهلة وبسيطة ولذيذ جدا، فعلا بنصحكم تجربوها رح تنبسطوا كتير فيها إذا كنتوا بعدكم ما بتعرفوا هيدي الوصفة. ويلي بيعرفوها بس ما بيعرفوا يعملوها رح نحكي هلأ عن كل الأسرار والتفاصيل ليطلع معنا ناجح 100%. وكمان بدنا نحكي عن القلوبات كيف بدنا ننقعهم وننكههم. أنا هون عندي 7 كبايات مي، بدنا نعيرهم بنفس الكباية اللي شايفينها. بدي أعير فيها كوب من الرز الناعم. هون عندي نص ملعقة صغيرة من النشا الناعم. عندي ملعقة كبيرة من القرفة، وملعقة كبيرة من الكراوية، وملعقة صغيرة أو نص ملعقة صغيرة من اليانسون الناعم. وهون عندي كبايتين من السكر، يعني نفس الكباية اللي عيرت فيها المي والرز بدنا نعير فيها السكر. اي كباية انتو عندكن اياها منا مشكلة ابدا، المهم تعيروا كل العيارات بنفس الكباية. هلأ بدي احط كل المكونات مع بعضن، وبدي احركن كتير منيح على البارد، وبدي ارجع احطن على النار. مثل ما شايفين بدي احركن كتير منيح لأتأكد انه كل المكونات دابت واختلطت مع بعضها. فما في يحطن هلأ على النار ابدا لحتى تختلط عندي المكونات 100%. ومثل ما شايفين هون انا استعملت الويسك لحتى اضمن انه كل المكونات دابت. وطبعا انا هون بعدني ما ولعت الغاز، بعدني على البارد عم حرك مثل ما قلت لكم لحتى نتاكد انه المكونات كلها دابت تماما عنا. مثل ما شايفين ضلني عم حرك فيهم لحتى نضمن انه دابوا تماما. وهون انا ولعت الغاز على نار عاليه، بس بدي ضلني عم حرك، ما بدي شيل ايدي ابدا لانه الرز تقيل فرح ينزل لكعب الطنجره وطبعا رح يلزق معنا. فبدنا نضلنا عم نحرك يعني على التحريك المستمر. شوفوا هون كيف بلش يتقل معنا. طبعا هون بعد ما غليت عنا المغلي، بعدها سخنة بس ما غليت. مثل ما شايفين ما بدنا نشيل ايدنا ابدا من التحريك. شوفوا كيف بلشت تتقل عنا، صارت عنا بهيدي السماكة مثل ما شايفين. وطبعا كمان هون بعدها ما غليت عنا، كيف دغري بتتقل عنا وبتصير بهيدا الشكل. شوفوا كيف طالع القوام معنا. طبعا هلأ بس تغلي مزبوط رح يتعقد عنا اكتر. ومثل ما قلنا ما بدنا نشيل ايدنا من التحريك ابدا. وهون بس بلشت تغلي بدي وطي النار وبدي اتركها على نار متوسطة لخفيفة تقريبا لمدة ساعة مع التحريك المستمر، ما بدي شيل ايدي ابدا. فلهيدي الاسباب تسمت مغلي لانه لازم تغلي كتير. مثل ما قلنا ما لازم نشيل ايدنا ابدا، بدنا نضلنا عم نحرك. هلا لو حسيتوا انه الفيديو شوي طويل فانا عم حط هون كل المراحل لحتى تشوفوا كل مراحل المغلي من اول ما حطيناه على النار لحد ما طفينا. فاذا حسيتوا الفيديو طويل شوي ما عليه، لانه لازم تشوفوا كل مراحل المغلي. هون بعد مرور ربع ساعة من الغليان شوفوا كيف بلشت تنعم معنا. مثل ما شايفين بدنا نضلنا عم نغلي فيها لحتى تصير تقريبا قوامها ناعم ومثل الملبن. شوفوا كيف طالعة معنا كتير هيك قوامها ناعم. هلا انا هون بدي اتركها مثل ما قلت لكم لمدة ساعة على نار متوسطة لخفيفة. شوفوا هون كيف طالعة معنا، هون من بعد ما مرور الوقت الكامل اخذت معنا ساعة. شوفوا كيف طالعة معنا ناعمة وطالعة مثل الملبن، مضمونة وناجحة 100%. هلا نحن هون بدنا نسكبها طبعا بالكاسات، بدنا نكون عنا كاسات هيك حلوين لحتى نضيف فيها ضيوفنا. اي كاسات انتو عندكن اياها منا مشكلة ابدا. بدنا نعبي فيهم المغلي. وطبعا ما بدنا نسكب الكاسة لفوق يعني للأخير، بدنا نترك شوية فراغ لأنه بدنا نزين بعد بجوز الهند والمكسرات. هلأ نحن هون من بعد ما سكبناهم فينا نتركهم لحتى يبردوا تماما
ونحطهم بالبراد لوقت التقديم منزين. بس انا بفضل هون هن وبعدهم سخنين رش على الوجه من جوز الهند. طبعا هيدا الشي بيرجع لإلكن اذا بدكن تحطون هن وهيك ليبردوا بالبراد، واذا بدكن ترشوا مثل ما انا عم بعمل هن وسخنين جوز الهند. انا بنصحكن تعملوا هيدي الطريقة، لانه بس نحطهم بالبراد رح ينشف سطحهم ورح يفسخ ويعبي مي مطرح التفسيخ. فنحن بهاي الطريقة جوز الهند رح يمتص كل الرطوبة والسوائل يلي بالمغلي، فما حيخليه يفسخ ابدا. وكمان بس يتعرض لحرارة جوز الهند بيعطي طعم كتير طيبة. وهون من بعد ما غطينا سطح المغلي كله بجوز الهند، هلأ بدي اتركهم لحتى يبردوا تماما، وبدي ارجع احطهم بالبراد لوقت التقديم. وطبعا وقت التقديم نحن منزينهم بالمكسرات يلي نقعناها بالمي. مثل ما شايفين نحن ما فينا هلأ نزين بالمكسرات ونحطهم بالبراد لانه رح ترجع تنشف المكسرات، فلازم نحن نضلنا نقعينها بالمي لوقت التقديم. هون انا عندي المكسرات، اي نوع مكسرات انتو بدكن اياه ما في مشكلة ابدا. انا هون عندي كاجو ولوز وفستق حلبي وجوز. فهلا بالنسبة للمكسرات لازم ننقع بالمي كل مكون لحاله. يعني كل نوع من المكسرات بدنا ننقعه بمي لحاله، وبدنا نغير لهم ميتهم تقريبا شي مرتين او 3 مرات لحتى يضل لونهم ابيض وحلو. يعني لحتى يضل الكاجو لونه ابيض وما يتغير لونه بدي غير له ميته شي مرتين او 3 مرات. يعني بنقعه بالمي لمدة 5 دقايق، بغير المي برجع بحط مي نظيفة. يعني بدي اعملها هيدي الحركة شي 3 مرات. واخر شي المي اللي بدي انقعه فيها على طول بدي احط فيها شوية مزهر او موارد، بيعطي طعم كتير طيبة للمكسرات. وكمان شغلة هون انه الفستق الحلبي لما ننقعه بالمي في قشرة كتير رقيقة كمان بنحاول نقشرها، كمان بيعطي طعمة وشكل كتير حلو. وهلأ نحنا بنزين بالطريقة يلي بدنا اياها. ومثل ما قلت لكم ما فينا نزين المكسرات ونحطها بالبراد لانه رح ترجع تنشف ويتغير لونها كمان. فنحنا بس بدنا نقدم، بس يجي لعنا ضيوف او حدا بده ياكل بنحط المكسرات وعلى التقديم دغري. وطبعا انتو هون بتزينوا المكسرات بالطريقة يلي بدكن اياها. مثل ما شايفين انا حطيت كاجو ولوز على الاطراف، وبالنص حطيت حبة جوز مثل ما هي كبيرة، وعلى اطرافها حطينا فستق حلبي. يعني انتو الطريقة يلي بتحبوا تزينوا فيها بتزينوا بالشكل يلي بدكن اياه. وهون اهم خطوة انه لما تنقعوا المكسرات بالمي لازم تحطوهم بالبراد، لانه اذا كان الطقس شوب كمان رح يتغير طعمتهم، رح تصير طعمتهم مش حلوة. وهيدي هي المغلي صارت عنا بهيدا الشكل، واهلا وسهلا فيكم.